بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيتها المواطنات، أيها المواطنون، يحتفي الشعب الجزائري في 8 من ماي باعتزاز بذكرى انتفاضة شعبية فاصلة اقتربت بنضالات الحركة الوطنية على مدى عقود إلى لحظة تاريخية حاسمة، والتحول إلى جبهة الكفاح المسلح الذي غدا سبيلا لا بديل عنه للخلاص من استعمار دموي سجل عليه تاريخ البشرية حصيلة أزيد من قرن من الانتهاكات الفظيعة في حق الشعب الجزائري. وفي هذا اليوم الوطني المخلد للذكرى 80 لمظاهرات 8 ماي 45 900 وألف، يؤكد رئيس الجمهورية: يقف الجزائريات والجزائريون عند هذه الذكرى التي تبرز حجم وقساوة المعاناة التي تكبدها شعب مقاوم معتز بشدة باسمه بالأمس واليوم وغدا في دفع العدوان عن أرضنا الطاهرة، وبصبره وسخاء دمه فداء للوطن. وما أصدق مظاهرات 8 من ماي في التعبير عن تعلق الشعب الجزائري بالحرية والكرامة والأنفة، يضيف رئيس الجمهورية وهو يخرج قبل 80 عاما مواجها أبشع جرائم الإبادة والجرائم ضد الإنسانية في العصر الحديث، مضحيا بأكثر من 45 ألف شهيد في سبيل الحرية والانعتاق.